السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. واليوم في هذا الفيديو هذا غادي نديرو مونتاج فيديو للبروغرامات ديالنا اللي حطيناهم في السيت. غادي ناخذوا بروغرامات ديالنا اللي درناهم في السيت، مثلا افيجي انتي فيروس، وندخلوا اليوتيوب غادي نقلبوا عليه. نكتبوا افيجي انتي فيروس 2021 وغادي نشوفوا شي فيديو بحال هذا مثلا اللي يكون خاوي فيه شي واحد كانستالي افيجي في وسط البيسي او شي حاجه بحال هكا. غادي ناخذوا اللين، غادي نديوه لشي سيت من هاد السيتات هادو، وغادي نتيليشارجيو الفيديو. بعد ما نتيليشارجيو الفيديو غادي نفتحو كامتازيا ستوديو. غادي نخلي لكم اللين في الديسكريبشن تيليشارجيوه او خدموا باي بروغرام ديال المونتاج اللي بغيتو. كنحطو هنايا الفيديو، وكنفصلوا الصوت على الصوره من هنايا. هذا الخيار هذا كنمسحوا الصوت سوبريمي، كناخذوا داك ستيبس كامله اللي فيها كيفاش كيدير يتيليشارجيه، حيت يقدر يكون حاط السيت ديالو تما. كنمشيو غير كنخليو على البارطيه اللي كي انستالي فيها البروغرام، كنديرو كنمسحيو داك المورسو اللي ما عندنا ما نديرو به الاولاني، كنخليو غير المورسو اللي فيه التيليشارجمون. صافي دابا مزيان. دابا كتجيو لهنايا، كتجيو لهادي كتحطوها هنايا، كديروا السميه ديال السيت ديالكم هنايا، مثلا دبليو دوت السميه ديال السيت ديالكم هنايا كتحطوها، كتخليوها هنايا في الجناب. اولا كديروا لينك ان اس ولا كديروا اللينك ان ديسكريبشن، كتحطوها هنا في الفيديو. دابا الفيديو عندنا واجد. دابا كنمشيو كنديرو شير، كنمشيو كنديرو بيجي كنديرو ترميني، وهو الفيديو ديالنا كما كتشوفوا هو الفيديو ديالنا كمل، هو طلع. حنا راه نسينا ما درناش الموسيقى. ديروا لكسات اي موسيقى ما عندهاش كوبي رايت، ديروها هنايا على القياس ديال الفيديو وخرجوه بنفس الطريقه. دابا غادي نمشيو ليوتيوب، غادي نديرو كرييت ابلود فيديو، غادي نمشيو ناخدو الفيديو من هنا. ها هو افيجي غادي نحطوه. دابا الطريقه اللي غادي نخدمو بها التايتل والديسكريبشن والطاقات هما اللي غادي يطلعوا لنا الفيديو في يوتيوب باش غادي يجيب الفيوات. غادي نمشيو
غادي نديرو افيجي انتي فيروس 2021. العنوان غادي نديوه نزيدو الفري لا فري داونلود. هذا الثاني دا زوين. هذا العنوان هذا غادي ناخذه غادي نديروه هو نيتو في الفيديو ديالنا، وغادي نشدو الطاقات ديال هذا السيد هذا الديسكريبشن ديالو، وغادي نزيدوها عندنا تاهي. ها هو خدام ديسكريبشن مزيان. ديسكريبشن كوبيناها نزيدها هنا. الحاجه اللي غنزيدو حنايا زايده على هذا الشيء هذا كامل هي اللين. غادي نمشيو نديرو لوكر بونكو، غادي نشدو اللين ديال افيجي وغادي نحطوه هنا. شو قلنا بغيت تيليشارجي هو الديسكريبشن غادي يلقى اللين. قلنا الطاقات غادي ناخذوهم جوجل بونكم، نديرو فيت اي كيو اكستنشن. اي كيو اكستنشن هاهي فيت اي كيو في جوجل كروم. نديرو له اد هنايا اجوتي اكستنشن. هاد فيد اي كيو هي اللي غتخليكم تشوفوا الطاقات ديال الكونكيرون ديالكم، وشحال مصنف في يوتيوب، شحال طالع، شحال بزاف ديال الحاجات. نديرو هكا هي ممكن نديرو هكا. حنا مسجلينش فيها دونك خصنا نسجلو فيها باش تبقى تطلع لنا النتائج. اخيرا هي تعطيني النتائج. دونك هذا الفيديو هذا مصنف عنده 81 إلى 100 في السيو ديال يوتيوب، يعني فيديو مرانكي مزيان. خادم هادشي هذا ديالو مزيان. الكيوردات اللي مرانكي فيهم هادو ما الطاقات، الكيوردات اللي مرانكي فيهم مزيان هما هادو. مرانكي هو رقم 7 في هاد الكيورد هذا، رقم 6 في هاد الكيورد هذا، رقم 2 في هاد الكيورد هذا. دونك غادي نهزو هاد الطاقات هادو من هنايا، وغادي نمشيو للفيديو ديالنا نهودو، نديرو مور، نمشيو للطاقات، غادي نديرو نفس الطاقات ديال داك الفيديو وحنا سالينا. دينا له العنوان، دينا له ديسكريبشن، دينا له الطاقات. دونك غادي الفيديو ديالنا اوتوماتيك غادي يطلع معاه. نيكست تشيكينا الكوبي رايت، يعني ما كاين لي كوبي رايت لا والو. الفيديو ديالنا يعني هو هداك خدام مزيان. نديرو بابليك و بابليش. دابا الفيديو ديالنا نقدروا نقولوا فيديو محطوط بطريقه صحيحه 100%. مخدوم له السيو، مخدوم له ديسكريبشن، مخدوم له العنوان مزيان، كلشي هو هذاك. او 47 على 100، يعني راه علاني يوصل 50%. وملي يتزادوا لي لايك، يتزادوا الكومونتيرات، ويتزادوا لي الفيديو راه يطلع يولي حتى هو طالع، ويترانك حتى هو في شي كيورد من الكيوردات هادو. دونك كانت هذه الطريقه بكل بساطه. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا. هاد الطريقه هذه تقدروا تخدموها في اي حاجه، في اي فيديو ديال اليوتيوب.
ماشي غير هاد الميثود ديال البروغرامات الى اخره. حتى في الفيديوهات ديالكم خاصين بكم كتشوفوا المنافس ديالكم شنو عامل، كتاخذوا من عنده داكشي كتزيدوا عليه ولا كتحسنوا من الجوده ديال داكشي هذا وكتحطوا والفيديو اوتوماتيك كيطلع. كل ما جاوك جيمات بزاف كيطلع، كل ما جاوك كومونتيرات بزاف كيطلع، كل ما كان التفاعل بزاف راه كيطلع الفيديو كيترانكا. المهم الخوت، نتمنى تكونوا استفدتوا. نشوفكم ان شاء الله في اخر فيديو ديال الدورة.